السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في هذا الفيديو الجديد. الفيديو خاص بشرح البارتي ديال الانفستيسمون الخاصة بالانتروداكسيون على ليكونومي ديال سيمستر 1 اللي غادي نشرح لكم فيها الانفستيسمون وتعرفوا شنو هو الانفستيسمون. أول حاجة غنبداو بها هو ديفينيسيون دو الانفستيسمون. سي كوا الانفستيسمون؟ ديفينيسيون جينيرال. دونك l'investissement هو l'ensemble des biens et services achetés par les agents économiques au cours d'une période donnée pour produire ultérieurement d'autres biens et services. Donc, l'investissement définition il y a l'ensemble des biens et services qui sont les agents économiques au cours d'une période donnée pour produire ultérieurement des autres biens et services. يعني هو ديك المجموعة ديال les biens et services اللي كيشرو les agents économiques في واحد الفترة محددة باش ينتجوا بها من بعد دي بيان اي سيرفيس اخرين. دونك هذه كتسمى انفستيسمون. اكزومبل achat de machines utiles, de terrain ou de locaux par une entreprise. يعني الشراء ديال واحد لا ماشين مثلا ماشين اندستريال هذوك الآلات الصناعية ديال لي تيران ديال الأراضي ديال لي لوكو ديال لي باتيمون. دونك هذه كتسمى انفستيسمون. achat d'une voiture par un artisan taxi, achat d'une voiture par un ménage يعني واحد الشخص شرا واحد الفواتور دونك هذه كتسمى انفستيسمون. achat d'un logement par les ménages, autoproduction des services de logement هذه كتسمى حتى هي انفستيسمون. شريتي مثلا واحد المسكن هذه كتسمى انفستيسمون. دونك هنا واحد الغومارك ne pas confondre épargne investissement. تخلطوش بين ليبارgne والانفستيسمون. دونك الانفستيسمون هو الاشا ديال des biens et services ou bien des équipements par les agents économiques pour l'utiliser ultérieurement aux productions. Donc, il y a l'achat d'actions ou d'obligations par un ménage, épargne financière. Donc, هنا ما تخلطوش. Donc, هنا عندنا كاين لي انفستيسمون الانواع ديالهم. عندنا l'investissement matériel et immatériel. L'investissement matériel et immatériel. L'investissement matériel هو شرين شي حاجه اللي هي ماتريال فيزيك مثلا لي تيران لي زيموبل لي بيان ديكيبمون الاراضي البنايات لي بيان ديكيبمون مثلا لي ماشين اكسيتيرا. هذا ماتريال حيت باسكو هذا الشيء اللي شرينا سون دي شوز ماتريال. عندنا الانفستيسمون ايماتريال. الانفستيسمون ايماتريال هي مثلا لاشا ديال شي حاجه اللي هي انكوربوريل مثلا ريشيرش اي ديفلوبمون فورماسيون لوجيسيال هادشي كلشي ايماتريال. دونك هذا كيدخل في الانفستيسمون ايماتيريال. دونك حنايا ديما ملي كنتكلموا على الانفستيسمون في ليكونومي في الكونطابيليتي ناسيونال في ليكونومي راه كنتكلموا على لا فورماسيون بريد دو كابيتال فيكس. ديما كنربطوا الانفستيسمون بالفورماسيون بريد دو كابيتال فيكس. هادشي في ليكونومي. دونك شنو هو الفورماسيون بريد دو كابيتال فيكس؟ هو la valeur des biens durables acquis par les unités de production pour être utilisés pendant au moins un an dans le processus de production. La formation bride de capital fixe c'est-à-dire الشراء l'acquisition ديال لي بيان ديرابل مثلا هما لي زيكيبمون لي ماشين شي حاجه فواتير اكسيتيرا. وهذا الشيء اللي كنشرو سميتو كنشرو باش نخدموا به في هاد لونتربريز ولا في هاد لونيتي في هاد لونيتي ديالنا واحد المده اللي هي اكثر من عام وكتدخل في لا بروسيس دو برودكسيون. دونك فورماسيون بريد دو كابيتال فيكس هو لا فالور ديال الشراء ديال لي بيان دورابل سيتير لي زيكيبمون pour l'utiliser pour une durée supérieure à une année entre dans le processus de production. Donc هنايا l'investissement راه ماشي هو لا كونسوماسيون انترميديير. راه مخالف الانفستيسمون راه ماشي هو الكونسوماسيون انترميديير. الانفستيسمون راه ماشي هي كونسوماسيون انترميديير. كونسوماسيون انترميديير هو لا فالور ديال لي بيان سيرفيس اللي كنستعملوها في البروسيس دو برودكسيون ديريكتومون. اما الانفستيسمون هو لا فالور دي بيان دورابل اللي كنشروها باش نستعملوها في البروسيس دو برودكسيون كتبقى عندنا واحد المده طويله. لا كونسوماسيون انترميديير داكشي اللي كان كونسومي انترميديير راه كيمشي في البلاصه. اما الانفستيسمون كيبقى عندنا دورابل. دونك هنا ne prend pas en compte l'essentiel des immatériels concerne les entreprises et l'État et les ménages. Donc l'investissement, la formation brute de capital fixe qui reste les entreprises, l'État et les ménages. هنا من كنتكلموا على الانفستيسمون كنلقاو الانفستيسمون نت كنلقاو الانفستيسمون بروت كنلقاو الانفستيسمون دو رومبلاسمون عفوا
l'investissement de remplacement يعني اننا كنديروا لو remplacement ديال لي ماشين ديال لي infrastructures donc entrer dans le processus de production. donc اما بالنسبه للانفستيسمون نت الى انفستيسمون بريت، الانفستيسمون بريت هو لا سوم ديال لي انفستيسمون، يعني ما كنشدوش اون كونسيديراسيون لا ديبريسياسيون دو كابيتال، لان باسكو هادوك لي ماشين ولا هادوك لي الماشين يعني هذوك الكابيتال فيكس اللي كنخدموا به في الانفستيسمون راه كيتعرض لا ديبريسياسيون سيتادير لامورتيسمون. دونك في لو كا ديال لانفستيسمون بريت ما كنشدوش ما كندخلوش هاد لا ديبريسياسيون. باغ كونطخ في الانفستيسمون نت راه كنحيدوا هاد لامورتيسمون ديال لي ماشين ديال لو كابيتال. نتمنى انكم فهمتوا هاد ليكسبليكاسيون هادي. كان معكم الاستاذ كريم ايكونوميست، والى اللقاء في فرصه قادمه باذن الله تعالى.